السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ وحشتوني كتير. كل مرة طبعا بضطر ان انا اعرفكم نفسي عشان لو حد بيتفرج عليا لأول مرة. انا دكتور ايمان الهاشمي. آه انا مدرسة بيولوجي، مش عالمة دين ولا حاجة، بس بطلع اتكلم شوية بحكم يعني حبة حاجات صغيرة انا عرفتها وحابة اعرفها لكم كده. لإن أنا باتكلّم معاكم زي أولادي وأخواتي الكبار وأخواتي الصغيّرين، أنتم كبار يعني، أنتم رجالة وبنات زي الفل. النهارده إحنا اتكلّمنا كذا يعني حلقة ورا بعض في البرنامج بتاعنا اسمه إياك نعبد وإياك نستعين، بفضل الله ومنّه علينا. اتكلّمنا أول حلقة لماذا خُلق الإنسان، وتاني حلقة اتكلّمنا إزاي رمضان نعمة، واتكلّمنا عن أسلحة الدفاع عن النفس. الحلقة دي مهمة جدًا، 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 ولازم تسمعها ولازم تسمعيها أوي يعني. واتكلّمنا قبليها ولازم تسمع يعني قبل دي قبليها فما ظنكم برب العالمين. النهارده هنتكلّم بقى يمكن جاية متأخّر، بس أنا لمّا باحب أتكلّم عن حاجة باحب أتكلّم عليها من قلبي، مش باحب أتكلّم كده وخلاص. النهارده الحلقة اسمها ليلة القدر. ليلة القدر إيه ليلة القدر؟ إحنا في أعظم أيام الله عز وجل شهر رمضان. اتكلّمنا قبل كده، قُلنا الشهر ده عظيم أوي وليه نفحات رهيبة، من كل ناحية أنت مستفاد. آآ من أهم بقى نفحات رمضان ونعمته آخر 10 أيام، اللي عدّى منهم 3 أيام. آخر 10 أيام دي يعني كُلّنا ربنا قال، يعني الرسول صلى الله عليه وسلم يعني نتحرّر فيها عن ليلة القدر. إيه ليلة القدر؟ ربنا عز وجل نزّل الليلة دي ومن رحمته علينا، ما قالش أنهي يوم بالضبط من ال10 الأواخر. يعني ربنا قال لنا إن في عن طريق الرسول صلى الله عليه وسلم إن في آخر رمضان، في آخر 10 أيام، في ليلة آآ خير من 1000 شهر. سورة القدر إنا أنزلناه في ليلة، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وأقول فيما معناه عشان ما أقسمش، يعني إن شاء الله أنا باحفظ وإن شاء الله يعني هابقى كويسة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من 1000 شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. ربنا قال إن في ليلة سماها بليلة القدر. ليه؟ ليه قدر؟ عشان هي قدرها عظيم أوي، أوي. أول قدر فيها إن هي عظيم، يعني ليلة القدر خير من 1000 شهر. عارف يعني إيه 1000 شهر؟ يعني 83 سنة وكسور، 83 سنة عبادة، ليلة واحدة بقدر 83 سنة عبادة. طيب يعني دي بقى مكافأة ربانية والّا مش مكافأة ربانية؟ لمّا أنا أسمع كده، ده ما يخلّينيش أقعد مع نفسي وأراجع نفسي كده، هل أنا كنت قادر أعبد الله عز وجل عبادة كاملة تامة 83 سنة؟ هل أصلًا حد فينا ضامن عمره إن هو يعيش 83 سنة؟ لمّا الصحابة كان بييجي ليلة القدر دي، ييجي 10 آخر رمضان كل شيء بيتقفل، ما فيش حاجة بتروح، يعني المفروض إحنا لو مدرسين ما فيش حصص، ما فيش شغل إلا الليلة دي. الليلة دي هتنجيني دنيا وآخرة، دعاء مستجاب، عبادة هيتكتب لي عبادة 83 سنة. قدرها عظيم، من كتر ما كان قدرها عظيم ربنا سماها بليلة القدر، ليلة الشرف، ليلة العظمة. طب هو الله عز وجل بيعمل معانا كده ليه؟ عشان يقول لك إيه؟ هتقع هتقوم تاني، هتقع هتقوم تاني، وقعت وغفلت هتقوم وهتلحق، مش هاسيبك. أنا القريب، أنا الودود، أنا اللطيف، الله عز وجل.
طول رمضان ضاع منك وغفلت وقرآن واسمي ما اتكتبش من الناس اللي اتحرموا من النار. طب تعالى آخر 10 أيام دي بقدر وكرم ربنا ومنه علينا منزل ليلة بقدر عبادة 83 سنة. لو ملحقتش ما تتكلمش، اقف تاني واعبد تاني وحاول تاني. ما فيش حاجة سهلة. ما هي لو الدنيا كده سهلة وزي ما انتوا بتيجوا كده يا مصلحة، فيش كان شاء الله عز وجل خلق الدنيا في 6 أيام. هو ربنا خلق الدنيا في 6 أيام ليه؟ واليوم عند ربنا بكام 1000 سنة؟ عشان يعلمنا الصبر والتأني، وإن الحياة خطوات، وإن مفيش حاجة بتيجي مرة واحدة. فالله عز وجل جاي يقولك تعال، لسه في فرصة تانية، في فرصة قبل ما آخر يوم في رمضان يعدي. تعالى، في فرصة. احنا باقي عندنا كام؟ طب يا ميس ده 10 أيام، باقي دلوقتي 7، أو باقي يعني الحلقة ما تترفع 6. تقدر. انت بتتعامل مع كريم، ملكش دعوة ببشر، ملكش دعوة بحسبة البشر. من يصدق الله يصدقه. أنا بسمع نفسي معاكم. احنا غلطنا كتير، احنا غفلنا أكتر، الدنيا خدتنا كتير قوي، ونسينا رسالتنا ونسينا مهمتنا، وساعات بننسى نيتنا. بنعتدنا على الشغل، اعتدنا على الصلاة، اعتدنا على الطلوع على النزول، نسينا نجدد نيتنا عشان نجدد قلبنا. واحنا اتكلمنا في الحلقات اللي فاتت، عرفنا ان القلب لما بيتجدد مفعوله ايه؟ صحيا وجسديا ونفسيا وفكريا. صح؟ انا عايزة اسألك سؤال، هل انت مش نفسك يبقى في شخصيتك حاجة معينة؟ يعني صفة معينة في شخصيتك. هل انت مش نفسك تبقي تشوفي نفسك بصورة معينة كما يحب الله يرضى يعني؟ وانت مش نفسك؟ مفيش حد قاعد ما عندوش عيب، مستحيل. مفيش حد فينا قاعد وانا اولكم عنده صفة او عيب مش عايزه يبقى فيه. ادعي ربنا، تحرر ليلة القدر، تعبد فيها ربنا، قول له يا رب انا ماليش غيرك. كلمه. تخيل كده تكلمه في ليلة ملائكة والروح، كل الناس بتتكلم فيها ربنا، جواها عامل ازاي؟ استجابة الدعاء هتبقى عاملة ازاي؟ مستحيل دعائك يرد فيها ابدا، ابدا. مستحيل. مستحيل طاعتك فيها ترد. انت بتتعامل مع كريم، ادعي له، قول له يا رب انا نفسي في شخصيتي تبقى فيها كذا، نفسي قلبه يبقى كذا، نفسي قلبي يبقى كذا، نفسي شخصيتي كذا، نفسي الصفة اللي فيا دي تتشال، نفسي يا رب يحصل معايا كذا وكذا. اطلب. انت بتطلب من مين؟ كريم. نفسي يا رب تتقبل مني الليلة دي، نفسي يكتب لي في كتابي ان انا عبدك 83 سنة. ياه، انا لو عشت عمر فوق العمر 80 على 90، ما اعتقدش ان انا ممكن اجيب عبادة تامة من غير هوى، من غير غلطات، 83 سنة. مستحيل. فرصة عظيمة قوي، فرصة عظيمة قوي من الرحمن بجد. طب أنا قلبي مش حاسس بحاجة، مش فاهم حاجة، قول رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يا رب طهر لي قلبي، يا رب خلي قلبي يحس بحلاوة الإيمان، يا رب ساعدني على الطاعة، يا رب ساعدني في دعاء كنا المفروض نقوله بعد الصلاة، اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. الدعاء ده مهم قوي عشان تزود همتك. تعالى بص، هقول لك حاجة، تعالى في الوقت اللي هو بالليل ده بعد الساعة 12، انت لو عرفت قد ايه ان هي مهمة. انا خلاص، احنا لما يكون عندنا في دماغنا حاجة تارجت او هنحضر، لو هتكلم انا في شغلي على شغل معين ما بعرفش انام. لما انت بيكون عندك حاجة معينة، انتوا فاهميني طبعا لاني انا بتكلم فئة من طلبتي، لما يكون مثلا عايز تحقق حاجة معينة ما بتنامش وتفرق وتروح وتيجي وتعمل. طيب دي هدفك، ليلة باقي 5 6 أيام هتعب فيهم شوية عبادة 83 سنة. والله أنا ولا أنت ولا أي حد هيجيبها، محدش هيقدر يجيبها، واسمك يتكتب المعتقين من النار. سبحان الله العلي العظيم. يعني لو مت أي وقت خلاص أنا واثقة إن أنا داخل الجنة، وأنا عند ظن عبدي بيه. سبحان الله. فأنا عايزاك تهدى. طب أنا جف، مش حاسس، مش فاهم اللي أنت قلت، قولي له يا رب، قول له يا رب حسسني، فهمني، علمني. عمره ما يسد بابه،
قول له يا رب احفظني، يا رب قويني، يا رب اشرح لي صدري، يا رب اجعلني من الناس اللي تبلغها ليلة القدر. يا رب بلغني ليلة القدر، هي سلام هي حتى مطلع الفجر. كانوا بيقولوا ان هي ليلة وترية. طب احنا ليه بنتحرر في ان الليلة دي تبقى في اخر 10 ايام؟ عشان في دول مختلفة، انا 23 دولة تانية 24، فاحنا بنتحرر فيهم في اخر 10 ايام. لعل وعسى ليلة منهم تبقى ليلة القدر. اتمنى ان ولا ليلة عدت تبقى ليلة القدر. بس صدقني، انت بتتعامل مع كريم الحنان، من يصدق الله يصدقه. قرر وخد خطوة وربنا هيبلغها لك، أنا واثقة. قرر وخد خطوة وربنا هيبلغها لك. قوم وقف وحط أي حاجة على جنب. هي سلام هي حتى مطلع الفجر. يعني ليلة 23 الليلة بتبتدي منين؟ تعالى أفهمك. من بعد المغرب لحد الفجر. لو أنت خصصت وقت من بعد 12 كده لحد الفجر أو من 2 للفجر، ياه 3 ساعات. 3 ساعات في 7 أيام هقدر هيكتب لي 83 سنة عبادة تامة. كان في قصة سمعتها من أحد الشيوخ، بيقول لك كان في واحد يعني بيتعبد ربنا طول النهار، بيجاهد في سبيل الله وعبادة، وبالليل بيقوم الليل، يعني عبادة تامة. 1000 شهر. 1000 شهر دي اللي هي 83 سنة. فكانوا يعني الصحابة بيغيروا منه غيرة، البغضة دي غيرة من غير حسد، يعني نفسهم يوصلوا ليه وكده. فبيقولك نزلت بقى ايه؟ ليلة القدر خير من 1000 شهر. جبتها لك على طبق من ذهب. وطبعا ده طبيعتكم، يعني انتوا تحبوش تتعبوا. سبحان الله، مش قادر بقى تتعب على الكام يوم دول؟ مش قادر؟ مين هيعملك كده؟ مين هيحبك كده؟ مين هيديك نفحات كده ويقومك ويوقفك على رجليك كده عشان ما تنساش رسالتك؟ مين هيبقى في ظهرك كده غير الصمد السميع العليم؟ مين اللي هيحفظك وهيقويك ويديك الباور اللي تقدر تشتغل بيه؟ مين؟ ربنا. انا مش حاسس حاجه، انا مقفول. ادعي له. الا بذكر الله تطمئن القلوب. لو قعدت بس تستغفر وبتقرا قران، خلاص قلبك ده داب. اتكلمنا قبل كده على فضل الذكر. قلنا لو عندك باسكت ومليان هباب مطرح فحم، ومليان هباب الفحم ومخروم وبايظ، وحطيت الخرطوم، المية هتمشي من اليمين تخرج من الشمال، بس بعد شوية هتلاقي الباسكت نضف تماما من هباب الاسود بتاع الفحم بيلمع. ده حال قلبك مع الذكر. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. خليك لازم تسمع. فما ظنكم برب العالمين؟ ظنك بايه؟ ظنه ان هو هيتقبلني، ظني ان هو هيسمعني، ظني ان هو هيفك قلبي. المعاصي هي اللي بتعمل بلوكات، هي اللي بتسد قلبك عن الطاعة. استغفر كتير. مش كده الرسول صلى الله عليه وسلم وصانا بالاستغفار؟ يعني لا يقل عن 70 مرة الصبح و70 مرة بالليل بنية استغفر الله العظيم. بنية زي ما احنا شرحنا استغفار، ان الذنب بيتشال وحسنة بتتحط، والحسنات يذهبن السيئات. وكل ما الحسنات تزيد والسيئات تقل، كل ما المعاصي تتشال، كل ما البلوكات والحاجات اللي واقفة حاجز بيني وبين دعوتي وبيني وبين ربي، بين السماء والأرض، تقل. فالدنيا تبقى كده. يعني اللي هما بيستغفروا في وقت السحر، وقت السحر ده اللي هو الوقت قيام الليل، اللي هو ربنا أصلا بيتنزل فيه في سماء الدنيا، يقول لك أنا موجود، تعالى أنا هسمعك، أنا هستجاب لدعائك. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. سبحان الله عليه العظيم. قرآن وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا. هيعمل بينك وبين أي حاجة وحشة، حتى لو كان قلبك جاحد، حجابا مستورا. هيبعد عنك وبين قلبك الجاحد، هيبعد عنك وبين أصحابك الوحشين، هيبعد عنك بين أي حاجة وحشة. طيب طه، بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى. ونزلنا القرآن، أنا بسمع نفسي قبل منكم، مش عشان تشقى. وعكس الشقاء إيه؟ سعادة. يبقى سر سعادتك وسلامة صدرك وقلبك اللي انت حاسس ان هو بلوكت ده بسبب الدنيا،
قرآن. وهو أصلا شهر أنزل فيه قرآن. عندك فرصة تقوم تاني وتستعد تاني، اوعى تيأس. لا بسم الله الرحمن الرحيم فيما معنى الآيات عشان بس ما أقسمش. لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون. ليه الكافرون أو الكافرين؟ مش فاكرة، مش متذكرة، بس ليه شبه اليأس بالكفر؟ ليه؟ عشان الكفر اليأس معناه بتقول مستحيل تحصل. انت بتتكلم مع مين؟ مع رب العباد اللي خلقك، اللي قادر في يوم وليلة وهيحصل ان الدنيا دي كلها كتاب وتتقفل ولم يكن. صح؟ فانت كده شلت صفة عظيمة من عند الله عز وجل، هي صفة القدرة، القادر المقتدر. وانت بتتكلم مع ربنا اليومين دول، انسى بقى، انسى انا عملت ايه وما عملتش ايه. تذلل قدامه، عيط قدامه، انكسر قدامه، هو بس مش حد تاني. ارفع ظهرك واتعامل مع الناس مش بغرور ولا كبر، لان دي صفات الشيطان. خلاص؟ بصفة العزيز، ان انا ربي رب العباد الله، ربي رب العباد الله العزيز. تعامل مع نفسك ومع غيرك بعزة، وانكسر قدام ربك، قل له فيا كذا، حصل لي كذا، وانا موجوع وانا مكسور، بس قدام ربك. اللي هتخرج من السجدة دي او القعدة دي قمة العزة والسند والظهر. مين؟ مع رب العباد. انت مش فاهم، مش حاسس عشان ما جربتش. هو ربنا ما يقربش، بس انا بقول لك جرب. من يصدق الله يصدقه. اقعد واتكلم معاه، قول له بلغني ليلة القدر، مش بكترها، مش بكتر حاجة عملتها، بس لو قرأت قرآن واستغفرت حبة وقلت أي أذكار وصليت ركعتين ولكن بصدق بقلب خاشع، أفضل بكتير عند ربنا من كتير حركات من غير قلب. احنا عايزين قلب، عايزين إخلاص. اللهم ارزقنا الإخلاص في القول والعمل. ركعتين بإخلاص مع قراءة قرآن على قد ما هتقدر، مع ورد يعني انت بتعمل مثلا، تقول لنفسك انا هستغفر مثلا 100، هسبح 100 على قدك، بس اللي انت هتعملهم دول حتى لو قليل ولكن مع نية صادقة وفعل صادق عند ربنا كثير. بتتعامل مع ربنا يعني يعني أقلها وأدومها، دي أهم حاجة. حتى لو قليل بس تبقى دائم مستمر عليهم. صدقني ركعتين دول ممكن يرفعوك 7 سما، وإهمالك ممكن ينزلوك 7 أرض. خليك مع ربنا، حب نفسك، خلي بالك على نفسك، خلي بالك على نفسك، حبيها حبيها. ربنا يحبك ويحبك، بس أنا متأكدة إن ربنا بيحبنا. ربنا بيحبنا، لو كانش بيحبنا كانش عرفنا حاجات كتير قوي، كانش ادانا كل الفرص دي عشان نقرب له، كانش ادانا الفرص دي عشان يقول لنا قوم اقف وافرد ظهرك، مش حاجة تكسرك. قوم، أنا هديك فرصة تانية، واستغفر واعبد وهكتب لك. أصل أنا الكريم. احنا مش هنخش الجنة بعملنا على فكرة، عشان بس تبقى عارف وتبقي عارفة، احنا نخش الجنة برحمة الله. صح؟ مش في بعض يعني كلنا عارفين واحد شرب كلب بنية خالصة لله، صعب عليه، دي روح، كان عطشان، وقطة تانية، واحدة دخلت النار بسبب قطة حبستها. صح ولا لأ؟ من يصدق الله يصدقه. لو جات لك فرصة ان انت تعمل اي حاجة بصدق، انا عايزة اصلي دلوقتي، قوم صلي. انا عايزة ادعي دلوقتي، ادعي. اوعى تضيع الفرصة، اوعى تقول لا هعمل سوف. دي اهل سوف دول معظم اهل النار، وانا بسمع نفسي معاكم. اوعى تضيع الفرصة. يوم ما هيجيلك ان انت هتقدر تقوم تصلي، قوم صلي. عايز تدعي، ادعي. اقعد واتكلم، وخليك تكلم بعزة، عشان انت بتتكلم مع رب العزة. ما تخافش، اوعى تخاف، اوعي تخافي. انت احلى بنوتة في الدنيا، انت احلى ولد في الدنيا. كفاية ان الله عز وجل هو اللي خلقك، رب العزة. اوعى تضيع الفرصة زي ما قلت لك، اوعي تضيع الفرصة. ولما تجيلك فرصة تعملي حاجة، لو طوبة في الشارع توقعك وتشيلها لعلها المنجية. اي حاجة فرصة تجيلك تعملها لله وخلاصك فيها 100%، لعلها المنجية.
لو أنا هاقوم النهارده أنا هاصلّي ركعتين دول صادقين أنا عايز ربنا يغفر لي ويقوي شخصيتي وياخد بإيدي كده وأنجح في دراستي ويسهّل عليّا كل حاجة صعبة، في حاجة واجعاني عايزة أحكيها له وأنا مش عارفة الصح والغلط فين، قوم جري، اجري واحكي لربك رب العباد، مش هيقول لك لأ. والله المشاعر اللي هتيجي لك بعد الدعاء ده سبحان الله طيب قلب، تحس قلبك هادي وعن تجربة، تلاقي قلبك هادي أوي، وإحنا عارفين لمّا قلبنا يبقى هادي كل حاجة بتبقى هادية، سبحان الله العلي العظيم. عشان خاطري، عشان نفسك، وعشان روحك، عشان جسمك، عشانك أنت، عشانِك أنتِ، خلّي بالكم من نفسكم أوي، خليكم حريصين عليها، أوصيكم بكل يوم ذكر وإن شاء الله لو وِرد صغير، ركعتين وذكر وقرآن على قد ما تقدر، وتدعي ربنا إن يبلغك رمضان، وتبقى الكترة مش بكلية، العبرة بالخواتيم، بالنهاية، العبرة بالنهاية، شوف نهايتك هتختم الشهر إزاي، وادعي ربنا يبلغك رمضان وليلة القدر اللي هي خير من 1000 شهر، وحطها target قدامك إن أنا إن شاء الله ربنا يتقبل مني عبادة اليوم ده كأني عبدت الله عز وجل 83 سنة، يعني أنا ما فيش حد قدّي إن شاء الله، أحسبه كده يا رب، أحسبه كده يا رب ويتقبل منكم ومننا ويجعلنا يا رب، يا رب يتقبل مننا كل عمل صالح نيتنا فيه هو. قولي دايمًا كده يا رب ارزقنا الإخلاص في القول والعمل، يا رب إحنا ما لناش غيره، وما تنساش والله كل حلقة خلّي بالك مش واخد بالك، حياتك كلها في إياك نعبد وإياك نستعين، ما لكش غيره، خلّي بالك على نفسك وخلّي بالِك على نفسِك، حبّيها إن أنتِ تعزّزيها، حبّها، باحبكم أوي، ربنا يراضيكم جدًا، يا رب يكون في طاقتكم ولعلها المنجية ويتقبل مني يا رب، وادعوا لي، أنا باحبكم أوي، وما تنساش حياتك كلها في آية واحدة، إياك نعبد وإياك نستعين، سلام عليكم.